شنو ivre? Ivre, c'est quelqu'un qui a bu de l'alcool. Il devient saoul. زوينه والساده هذيك القهوه اللي كدسي فيها انت وصحيبك. فيها الشراب ياك سالم كضربي الطاسه شويه. Bon, vous sortez. Sortez. ما درنا علاش غنخرجوا الساده ما درنا والو. باسكو بلاصتكم ماشي هنا، ما مربيينش. يا استاذه علاش تجري علينا الصباح هذا والساده؟ خلينا مريحين وما فيها والو. دابا بنادم يضرب الطاسه كل شي دابا كيشرب. صافي خليني نهضر مع الاستاذه. استاذه شتي مول ما ديك العام استاذ صالح كان واعر، كان ديما كيجي